اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل سنة وانتم طيبين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عايزة كل اللي بيتفرج معانا على الفيديو يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. جايلي ناس عرايس كتير مخضوضين من الأسعار اللي بيسمعوها في المفروشات. تمام، بقولك ملكيش دعوة بالأسعار اللي بتسمعيها بره خالص. خدي سكرين شوت لأي حاجة عجباكي. وهنا في مسك الختام للمفروشات في أسعار تانية وفي حاجات بجد بجد ما شاء الله تبارك الله مش هتتخيليها. من يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. دول آخر 3 برانس، النبيتي والأوف وايت، الكشمير ده ومعاه تقريبا التاني كشمير. انا هلمجيه ممكن بس حد معايا من الصبيان هوريهولكم. ده الجنزيري والاوف وايت. دول اخر 3 معانا في العروض. ماشي، اعملي سكرين شوت وهقولك قبل وبعد الخصم ايه. طبعا زي ما انتم عارفين. المهم بس صلوا على النبي كتير طول ما انتم بتتفرجوا على الفيديو. بالله عليكم صلوا على النبي عشان ناخدوا الاجر مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. انا ليه بقول لكم صلوا على النبي يا جماعه؟ لان يوم الموقف العظيم ان شاء الله باذن الله كده، تمام، مامتك، باباكي، اخواتك، زوجك، ولادك، اكتر عيل بيحبك هيفر منك وهيطلع يجري منك ومش هيعرفك. مامتك اللي مخلفاكي، باباكي، الا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللي هيقول امتي امتي. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ده ركن ده الكفر بتاع الركنه. انا هعمل لكم فيديو بقى للكفرات ده، لان انا عارفه ان كلنا عشان المدارس وطبعا عيالنا بيدخلوا يرموا الشنط على الانتريهات وعلى الصالونات ومبهدلين لكم الدنيا. فهعمل لكم كفرات وهعمل لكم فيه كمان كفر يعني يتعمل بمقاسات خاصه، لان في ناس عندها الحاجات ضخمه جدا مش بتنفع معاها الحاجات اللي هي الجاهزه دي. ففي بيطلع من عندنا حد بياخد المقاسات وبيعمل لك حاجه كمان تفصيل وحاجه تحفه قوي قوي. هبعت لكم الفيديوهات بتاعت الناس اللي عملوا معانا العرايس معظمهم عاملين الصالونات والانتريهات فاتحه يعني اوف وايت. فعملوا معانا الكفرات دي ومبسوطين منها. هبقى انزل لكم الفيديوهات بتاعتها هتنبسطوا منها جدا. نرجع للصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاه والسلام. كله هيقول يلا نفسي الا سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام اللي هيقول امتي امتي، وهيفضل يجري ورانا لغايه اما يتشفع لنا ولغايه اكتر ناس، يعني هو طبعا هيتشفع لكله بس اكتر ناس هيبقى ليهم الاولويه في ان هو يتشفع لهم ويجري عليهم ويقف جنبهم هم اللي كانوا بيصلوا على النبي كتير. يعني في ناس اعرفها ما بتصليش على النبي غير يوم الجمعه بس، تقول لك انا هصلي على النبي يوم الجمعه عشان لازم اصلي على النبي يوم الجمعه. لا، تصلي على النبي في اي وقت وفي اي مكان صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاه والسلام. الناس اللي هي بتروح اشغالها الصبح بيقعدوا وقت في المواصلات، هاتوا السباحه دي اختراع بجد والله. هتخليكي من الذاكرين والذاكرات. عشان في ناس بيقولوا ان انا بنسى، لا، السباحه دي طول ما هي في صبعك هتفكرك. فكلنا نشتروا السباحه دي بجد والله. وانتوا كمان اشتروها وهدوها للناس. عندك مدرسه مثلا او المدرسين بتوع ولادكم من باب ان انتوا برضو تهابوا، خدي ادي السباحه دي لمدرستك، خدي ادي السباحه دي لمدرسك. لاي حد. لو انت فاتحه محل للزباين اللي بيجولك ادوا السباحه، طلعوها هديه. عايزه اقول لكم هتاخدي اجر كل تسبيحه هو هيسبح بيها بالسباحه. تمام، وانا عامله كده هنا اي حد يجيلي يطلب السباحه بديها لهم مجانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاه والسلام. نصلوا على النبي بقى كتير صلى الله عليه وسلم. في دعم للعرايس الايتام والمعاشات والمطلقات، ويا ريت كلنا نشيره الفيديو اللي بيبقى فيه الكلام ده علشان ناخده عليه الاجر. تمام، وكل سنه وانتم طيبين. واسالكم الدعاء واسالكم الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاه والسلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.